أخوان يا أخوات، هلأ ما بتلاقي مرات مسلم الله عز وجل يغفر لنا بيعمل السبع وزمتها، بعدين بيقول لك الله غفور رحيم، الله غفور رحيم، أنا كفلان يتيم، أنا بدي أقعد مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الجنة. يعني هذا أكثر من بني إسرائيل. لسه بني إسرائيل قالوا بدنا ننحرق لنا كم يوم، هذا بيقول لك أبداً أنا ضمنان الجنة، حتى إذا بدك بسعالك بالموضوع. شو تسعى الموضوع بعيد؟ ليش الجنة بيدك؟ إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يخاف من الله عز وجل، إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول يا فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتري نفسك من الله، أنا لا أغني عنك من الله شيئا. يا إخوان، لا تعجب من إنسان مسلم لا يأمر بالمعروف ولا ينهى عن المنكر، يرى المنكر أمامه ويستطيع أن يغيره لا يغيره، يرى معروفا متروكا أمامه بيستطيع له لرفيقه لك قوم معي خلينا روح نحضر مجلس علم، لك يا رجل أبوك زعلان منك ما بيصير هيك تزعله، بيقدر وبيعرف أنه رفيقك بيحبك ينتظر منك كلمة، ما بيتحرك ما بيحرك في ساكن، وبعدين بيقول لك الله بيسامحنا، الله بيغفر لنا، الله بيعطينا. فالقرآن الكريم ذكرت سورة البقرة قصة قوم جاءهم دليل إرشادي فما رعوه حق رعايته.